يا وسلامكم الدراري، ما تنساوش ديروا لينا abonner و like وتفرج في الفيديوهات الاخرى الا بغيتي، غنحطهم لك هنا. اي bye. بنادم ما كيحملنيش حيت عندي نيشان، الخدمه، القرايه، شي حاجة اللي تنفع بها، وبنادم تيشوف فيك الصباح بحال انت اللي فيقتي. انا السمعة ديالي خسرتني، فهمتي؟ كنجي مباشرة وراه الناس مازال ما واخداش موقف، واش غنبقاو كاعيين عليه بسبب داك البرهوش؟ واش هذا نهار جديد؟ بصراحة انا براسي ما عارف شنو هو الدور ديالي في السيمانه، ما عرفتش واش الناس كيبغيوني ولا لا. ما انا مكملين بيا السيمانة وصافي، ما انا خويا tranquille مع كلشي، فهمتي؟ مع جيت الوسط بنادم بخير معايا، فهمتي؟ تيقول ما بقى والو ال week-end زوين مع كلشي، فهمتي؟ انا كلشي عرفني معقول، والدين والصلاة والاخلاق، ولكن كاع داكشي اللي كنحاول نوصلو للناس كيجي داك الصلقوط ديال السبت كيخسرو للاسف. خويا انا ما يمكنش شي واحد يكرهني، محبوب عند الناس كاملين، النشاط، الزهو، الحياة، كلشي زوين. انا يعني oui خويا ما عرفتش اش تيقولوا عليا، انا ممل وما ما صالح انا المدام عندي ظريفة ساكنة معايا هادي 30 عام، ماليه في ولادها، وفي عيد الحب تنقول لها راك عزيزه عليا وراك بحال اختي، والله يخليك لولادك والله يرضي عليك. كنبغي نقول الفشاش ديالي شي مشي شي حكمك، شي بالرب مشي شي حكمك، البوليس الجدارمي يا حبي. لقينا حنا اللي يجيب لنا cadeau، لقينا حنا اللي عبرنا واش انا ما كنحسوش، قتلنا غير البرد. بنادم يعرض عليك الحريره، واش حنا ماشي بنادم ماشي بشر، حنا نبقاو لا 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 لا. اصلا اللون الاحمر هو اللون المفضل عندي، والناس حتى نخاف نعس بالليل، ماشي حيت زعما داكشي ديال عيد الحب. الو امل، وين حبيبي امل جاي؟ لا لا خديت cadeau، خديت ليها واحد نهار 13، وخديت واحد اليوم اللي هو 14، وغناخذ ليها 15 حيت لم تثبت الرؤية باش نحيدو الشك ونحيدو العصا. قلت انت هما تيعيدوا بحال تيعيدوا معانا، حيد عليا خويا هادشي. عرفتي هاد النعاس انا عندي منتهى العبث، علاقتنا متوترة، حب من طرف واحد، انا كنبغي وهو كيقمعني، السي مخي كيخليني تا كنبغي النعس، كيسولني شي اسئلة ما عرف منين جابها. اش بان لك في الاحتباس الحراري؟ انا مالي ومال الاحتباس الحبس؟ واش انا استاذ الجغرافيا تسولني في هادشي؟ الايام اللي يكون خصني نفيق فيها بكري كنوض بحال شي جوته زومبي تيتحرك، غادي وندخل في الحيط بحال شي سكران، نزقل lavabo، نحل الماريو بلاصة الدوش، نبقى نقول اش كدير الثلاجة في الطواليت، دايخ. والنهار اللي ما عندي والو ضربني الفيقه مع 6، تقول شاد الطريق للعيون. اش هاد العبات هذا؟ شريت ال sirop ديال النعاس، الدماغ ديالي ولا كيتعامل معاه على اساس راه قرقوبي، ولا تيعجبني، وليت تنشرب قرعه وما كافيانيش. هاد الكحوليه اللي تحت عيني خرجت عليا، كاع الزطايليه ولاو يزعموا عليا، ما نلقاوش عندك شي طرف، طرف ديالاش؟ احترم راسك، اش من طرف؟ انا كنفكر نستثمر هاد الفياقه هذا اللي عندي، يا نتبلا ونولي نتصنت البلال، يا نتصاحب مع شي وحده واخا غنخسر فيها ال recharge، ولا نخدم sécurité. وشتي الا خدمت sécurité والله حتى غنعس وسط الخدمة. هاد العبات ديال النعاس ديالي انا اللي عارف. عندكم les crêpes banane ولا كراميل، كديروا tarte au citron، mojito زوين عندكم، كاينين les gaufres، السوشي كتنزلوه هنا. واخا راه لي واحد القهوة كحلة عافاك. اجي شنو هادشي؟ كتغسلوا الكيسان بعدا. اجي هادي قهوة، ذوق. خويا بدل لي هاد الفوطو يا الله يحفظك. واش المدير كيدير شو على حاله؟ لا لا خويا ما بغيت والو، شكرا، ما نجلسش بزاف، واحد 5 سوايع ونمشي، شكرا. عطيني واحد كابوتشينو سوكولا. شنو قلت؟ ارى لي قرعه الماء. ترى العاقه صحيحه كيدخلها انت 60 طبله عنده، دير ليها 500 درهم للطبله، ماشي 3 المليون تما. قول لي avocat كطحنوها ولا كديروا القرعة وتنسموها؟ حيت عندي حساسية القرعة. عافاك شنو هو ال code ال wifi؟ 91 minuscule ولا majuscule؟ اجي واش دايرين 4 ميغا ولا 12 méga؟ connexion ثقيلة اصاحبي. عافاك كتب لي الويفي ما بغاش يخدم، كلشي مكونيكتي اصاحبي، كلشي مكونيكتي. خويا الله يحفظك الا كنتي كتيليشارجي ما تيليشارجيش، خدامين حتى حنا. تحقرت اخويا في هذا المغرب والله حتى تحقرت، ما حاربنا جريمة ما حققنا عدالة، غا غلاضيت وربيت اللحية. جات عندي واحد البنت تجري، قلت انا راه واقعه شي حاجة، قالت لي بغيت نسولك منين شريتي هذا الكولون؟ ويشوف لك باطمان كيفاش كيتهان، يتلاقاك بنادم سكران ويقول لك بابا نويل لا امك. ديك المرة حطيت الطوموبيل ديال باطمان باش نمشي نقضي واحد المهمة، داو ال dépannage، قال لك لا حق عندك الدجاج fumé، وكل سبت يهزوني البوليس. كنقول لهم انا راه باطمان، تيقول لك لا انت سكران، تيطلعوني لل estafette. لقيت واحد كيجندخ في وحده، مشيت نفكها، قالت لي ماشي سوق، كيضربني وما يخلي اللي يضربني. الدراري الصغار مطلعين عليا مسمين عليا بيكاتشو، انا بيكاتشو انا. البوليس ديك المرة جبت لهم مجرم خطير مكتف، ضربوني بمحضر، قال لك كندير الخدمة ديالهم. ياك اسي. بنادم كيشوف الودنين تيسحاب ليه مش يبداو يحطوا لي الفرماج في الارض وتابعيني. تسب صحابي الخارقين كاع تشردوا. سبايدر مان كيزعلل في التوين، ايرون مان ولا خدام في centre d'appel، سوبرمان ولا يضرب بالحجر، كابتن امريكا ديك المرة لقيتو يبيع كلينيكس فروج. شاد العبات هذا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.